واحد ما شوف قابلها كحل مطفي خوف. وانا شايف شحال اللي حكايتو في ما تربحش زيارة، شكون جايب اخبار افعال حبيب ونساه. وانا شايف شحال كان عنده شوا ومشالو خسارة، كبدا كيما الكرمال بان حبيبي ما ينخاف. في يدي صورة وغايب صوت بالا ما متلف حروف، راجع غير في يدي طروف. شاري هضرة وداير صوت يبالي رجلة وداير صوت. وانا باغي واحد ما شوف قابلها كحل مطفي خوف. Ici dans l'âme, je veux pas te pour plaire aux femmes. Ils viennent voir dans les flammes, je les oublie dans le féfé au cas. Vite teinté, je suis les Hi coucou، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل bien، ان شاء الله تكونوا جوزتوا la journée ديالكم bien. Pour moi ça va très bien. دوشت تعشيت وجيت نطلع عليكم، نسحقكم كامل تدخلوا la page تاع les pyjamas اللي وريتهم لكم دوكا تاع صابي لوكس. شوفوا لازم تعاونوها، كيما على بالكم بشرى تحب الدعم، يعني هادو les boutiques en ligne نحب نهضر عليهم من قلبي. شوفوا راهي في la foire، donc la foire قعدوا له 2 jours برك، غدوه والخميس. Donc مرحبا بكم، راهم يديروا la livraison 58 ولاية. La qualité بزاف شابه، d'ailleurs راكم شفتوا 4 في la page اللي حطيتهم لكم دوكا، بزاف شابين، même les modèles اللي عندهم يدوا العقل. Donc اللي حبت تروح نقولها مرحبا بك، روحي لعندهم راهم في la foire، sinon دخلي la page اللي شوفي لهم les modèles. Sinon ما تراطيوش العرايس لم يجهزوا، قعدوا لكم يومين برك في salon de mariage، donc ما تراطيوش هاد l'occasion، ماشي دايما ميمي وشنو نفتح لك، ماشي دايما. Donc بصحتكم. شحال حكايتو فنات وتوحش زيارة، شكون جايب اخبار افعالو حبيب ونساه. وانا شايف شحال كان عنده شوا ومشالو خسارة، في غفلة غلط دبار كل قلبو عنده هواه. وانا شايف شحال حكايتو فنات وتوحش زيارة، شكون جايب اخبار افعالو حبيب ونساه. وانا شايف شحال كان عنده شوا ومشالو خسارة، في غفلة غلط دبار كل قلبو عنده هواه. كيف شافت عيني تنكار ما كان قادر يفتي اللي صار، عشرة خربوا. وش بك ميمي؟ أنا ماماك ربيتك جبتك bébé. يا ناس عندكم قطة كيما ديالي، jamais نقدر نلعب معاها، jamais قدرت نرفدها كي الناس ونبوسها. ماما. قبلها كحلة نطفي خوف، وانا شايف شحال حكايته فنات وتوحش زيارة. شكون جايب اخباره؟ افعاله حبيب ونساه. وانا شايف شحال كان عندي شوا ومشى خسارة. في غفلة غلط دبار، كل قلبه عنده وار. وانا شايف شحال حكايته فنات وتوحش زيارة. هذه gros bébé تاعي، راكم تشوفوا واش دايرة فيا، مخليه الماعن في الكوزينه. واش قالت لي اليوم انتي تغسلي الماعن. هاي تحكي تغسلي الماعن. هيا قالوا لي نغسلهم. لا لا. يا سعدي كيف يشدوا لك البليغة. ندير لهم كيديروا فيك. ما عندك ندير لهم question réponse، الا قالوا لي انا نغسلهم. لازم تجوا معايا يا البنات.